بوضوح. المسلمون صادقون، يرون ما يقع فيصرخون بالعلماء وبالدعاة وبالأئمة وبالهداة وبالأساتذة: ماذا نفعل؟ كيف نواجه؟ ما هو السبيل؟ أين الطريق؟ وما يليق بنا أبدا أن نزيف الإجابة على المسلمين ولا أن نزور عليهم الإسلام. إما أن نكون قادرين على أن نقول فنقول، وإما غير قادرين فلا نتكلم في القضية. إنما ما نقولش كلام مزور ولا مزيف يجعل المسلمين يتوجهوا شرق وهم مطلوب منهم يتوجهوا غرب، يتوجهوا يمين وهم مطلوب يتوجهوا شمال. علينا أن نوجه المسلمين حيث يرضى الله لهم أن يتوجهوا. اللي ما يعرفش يعمل كده يسكت. يقول الله تعالى: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. بيان كافي واضح مشرق مبين ليس فيه لبس ولا غموض. هذا الكلام أقوله لأنه لا بد أن يكون واضحا أنه في شيء اسمه فريضة الوقت. فريضة الوقت. الوقت ده في هجوم على الإسلام بصورة معينة. ما الفريضة؟ يعني إيه فريضة الوقت؟ يا رب وفقني إن الكلام يبقى واضح جدا يا رب العالمين، يكون واضح وضوح الشمس في رابعة النهار، مش عايزه يبقى ملتبس يا رب العالمين. شوفوا يا إخوة، مش أي عمل صالح، ليس أي عمل صالح يصلح في جميع الأوقات. مش يضربوا المسلمين نقوم نصلي تمشي، يضربوا المسلمين نقوم نصوم تمشي، يضربوا المسلمين نقوم نتحجب تمشي، يضربوا المسلمين نقوم نحيي السنة يمشي. لا، في حاجة اسمها فريضة الوقت. لدرجة ان في بعض الأعمال الصالحة بعض الأعمال الصالحة بتبقى حرام في بعض الأوقات. بعض الأعمال الصالحة بتكون حرام في بعض الأوقات. فهمني، احفظوا. يعني ايه؟ زي ايه؟ يعني مثلا البيع والشراء. الله تعالى قال: وأحل الله البيع. بيع حلال. إنما في وقت صلاة الجمعة البيع حرام. البيع الذي هو حلال بنص القرآن وأحل الله البيع أصبح في وقت صلاة الجمعة حرام. الصيام اللي هو قربة إلى الله تعالى لدرجة أن اللي يصوم يوم واحد في سبيل الله ربنا يباعد وجهه عن النار 70 سنة، يعني عمره كله، بسبب صيام يوم واحد فقط في سبيل الله. الصيام ده له أوقات بيبقى فيها حرام. حرام تصوم يوم العيد، حرام تصوم يوم التشريق، حرام الصيام، وهو قربة من القربات إلى الله. الصلاة اللي هي من أعظم القربات إلى الله لها وقت بتبقى حرام تصلي. حرام تصلي. حرام تصلي. فإذا جاءت الشمس لتطلع فإنها تطلع بين قرني شيطان فيحرم الصلاة وقت طلوع الشمس ووقت غروب الشمس، إلا طبعا لمن فاتته الفريضة. يعني واحد مثلا العصر المغرب بيدن وما صلاش العصر، دي مسألة مختلفة. لكن لا تحرم الصلاة في وقت طلوع الشمس وفي وقت نزولها. صلاة الاطمئنان اللي هي فيها يعني اطمئنان، يعني وانا واقف كده اصلي واركع واسجد، تبقى حرام في وقت صلاة اسمها في الفقه صلاة الطالب والمطلوب. انا راجل طيار راكب طيارة وبألاحق طيارة العدو، ووقت العصر هيطلع والمغرب هيدن علي، هسيب العدو يروح عشان انزل اصلي العصر واقف اركع واسجد؟ لا، لي طريقة. إنني وأنا أتكلم في اللاسلكي وأتلقى الرسائل في اللاسلكي وأبص يمين وشمال وفوق، أبقى بصلي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وصل شرقا 6 مش عارف شرق، دخل غرب، طلع فوق، الحق اضرب اعمل تعالى له من الناحية دي،
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين، وبينما أركع فإنني أرفع بصري للسماء وأنا أتابع مثلا. دي اسمها صلاة الطالب والمطلوب. طب واحد بقى راجل شيخ درويش قال لا لا أنا عايزة كده أصلي ومطمئن وأركع وأسجد، حرام. أصبحت الصلاة صلاة الاطمئنان دي، اطمئنان الجوارح واستكمال الأركان، صارت حراما. لأن الإسلام ما يعرفش الدروشة، يعرف أن كل عمل صالح له وقته وظروفه التي يجب أن يلتزم بها. يوم عيد الفطر الصبح جدا وصليت الصبح وعايز اعتكف بقى في المسجد، حرام الاعتكاف إلا إذا كنت خرجت، لأن الوقت ما بين صلاة الفجر وصلاة العيد هو وقت أداء زكاة الفطر. الله، يعني اطلع من الاعتكاف؟ طب افرض قلت لا مش عايز اطلع بقى بعد صلاة العيد، ما هو الشيء الراجل هيجي يصلي معانا العيد ابقى اديله الزكاة بتاعته، حرام، لازم تروح تدي الزكاة. اذا يا اخوة، ليس كل عمل صالح كفاية كفء يعني انك تعمله في كل وقت. ده في حاجة اسمها فريضة الوقت. الوقت الآن يقول لك ما هو العمل الصالح الآن الذي تفعله الآن لتواجه الظروف التي تتعرض له. ما بنألفش، لا نبتكر من عند أدمغتنا، ما عندناش مش واحد يميني وواحد يساري وواحد، نحن أصحاب منهج مكلفون به ومأمورون به. كويس جدا. مش زي لما دخلوا الجماعة بتوع غزو بغداد زمان، قاموا الجماعة الدراويش دول قالوا بس أقول لكم على حاجة بقى تخلي مفيش مصيبة تقع بالمسلمين. لو اجتمعوا قعدوا يقروا أحاديث النبي المصطفى المحبوب صلى الله عليه وسلم، فاجتمعوا في المساجد يقرؤون البخاري حتى دخل التتار عليهم في المساجد فذبحوهم ذبحا، وأخذوا الكتب البخاري وغيرها ألقوها في النهر، وأصبحت عاملة زي الكبري، جسر قنطرة تمشي عليه خيولهم، واقتحموا بغداد وشاعت الدماء، اصطبغت ماء النهر بدماء المسلمين. بخاري ايه يا عمي؟ ولا حتى قراءة القرآن. تقرأ القرآن الآن يعني عدوك جاء إليك تقعد تقرأ القرآن؟ طب ما القرآن بيقول تحركوا انفروا خفافا وثقالا، جاهدوا بأموالكم في وأنفسكم، تقعد العدو جاي لك تقول انفروا خفافا وثقالا. طب ما تنفر. جاهدوا، طب ما تجاهد. والقرآن جاي بيسليك نغمته حلوة. لذلك لازم يكون واضح أن الإسلام، واضح أرجوكم، واضح أن الإسلام عبارة عن إيه؟ عن فريضة الوقت، ما يقوله الوقت لك الآن. وبالضبط بقى مثل الأمثلة التي ذكرتها لكم، يقول النبي صلى الله عليه وسلم، اسمعوا بقى: لا يقفن أحدكم موقفا يضرب فيه رجل ظلما. راجل واحد بيضرب ظلم، مش أمة، مش شعب مسلم، مش المسلمين. لا يقفن أحدكم موقفا يضرب فيه رجل ظلما فإن اللعنة، واللعنة هي الطرد من رحمة الله، اللعنة هي الطرد من رحمة الله، فإن اللعنة تنزل على من حضره حين لم يدفعوا عنه. الكلام ده بيتقال لمين؟ يقال لصحابة، ده بيتقال للصحابة، بيتقال لأبو بكر وعمر وعثمان، مش لنا بس. بيقول لهم اللي هيقف منكم موقف يبقى فيه مسلم بيتضرب ظلم وهو ساكت، تنزل عليه طرد أبدي من رحمة الله لا يدخل في بعد ذلك في رحمة الله أبدا. يا أبو بكر ويا عمر ويا عثمان ويا علي ويا طلحة ويا زبير ويا أبا عبيدة ويا اللعنة لأنها فريضة الوقت. ما ينفعش واحد زميلي راجل مسلم أخي في الله بيضرب ويعذب أقوم أنا أقول والله أنا أحسن حاجة أعملها دلوقتي إن أنا أحيي سنة النبي عليه الصلاة والسلام، وإن أنا أصلي وإن أنا أصوم وإن أنا أعمل. إيه ده؟ الحديث لا يقول هذا. يقول المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه، ما يسلموش لعدوه.
أقوم أنا أسلمه؟ أقول لكم آية يا إخوة، نداء ورد في القرآن. أنا كنت ذكرت في الأسبوع الماضي أظن، وبعض الإخوة تعجبوا من هذا، ذكرت كلمة في منتهى الأهمية. قلت إن في مسلمين هيعملوا أعمال صالحة ويتعذبوا في نار جهنم إن شاء الله، يعذبون في نار جهنم، وأن العمل الصالح مش أي عمل صالح ينجيهم. إيه رأيكم لو أنني أقول لكم نداء في القرآن أوله يشهد للناس بأنهم مؤمنون، يقول لهم أنتم مؤمنين، وآخره بيقول لهم أنتم هتتعذبوا في نار جهنم. نفس النداء، نفس الآيات، نفس السياق، بمنتهى الوضوح. تقرؤون ذلك في سورة التوبة. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا. إيه حكايتكم؟ مالكم كسالى ونايمين على ودانكم كده؟ ما لكم إذا قيل لكم تحركوا لدينكم واعملوا من أجل دينكم وانصروا دينكم، تحركوا مع الدين، انفروا يعني تحركوا في سبيل الله، إذ ثاقلتم إلى الأرض، كسلانين، أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة، فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل، إلا تنفروا. ولسه قايلهم يا أيها الذين آمنوا، قايلهم إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما، يعذبكم عذابا أليما. الله. وارجعوا لها في سورة التوبة، الآية أولها يا أيها الذين آمنوا، أنتم مؤمنين، وآخرها يعذبكم عذابا أليما وأنتم مؤمنين. لأنه مش بالعمل الصالح، مش شروط توضى يا حبيبي وصلي والبسي حجاب وأحيي سنة النبي في عمل من أجل النهوض بواجب الإسلام اللي هو التحرك في سبيل الله. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم تحركوا انفروا في سبيل الله إذ ثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة، فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل، إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. لما كانت الهجرة في الوقت اللي كانت الهجرة فيه هي فريضة الوقت، كانت فريضة الوقت ساعتها هي أن يهاجروا من مكة للمدينة، جاء الحديث ولا أبو بكر ولا عمر ولا عثمان ولا علي ولا تقول لي حد من دول لا إيمان لمن لا هجرة له. لا إيمان. الله. طب عمر بن الخطاب مسك السيف كده وقال الجدع فيكو يحاول يخرج ورائي خلف هذا الوادي، قال لهم كده، قال لهم من أراد أن تثكله أمه فليتبعني خلف هذا الوادي. طب لما أنت قوي كده بلاش تهاجر، ولكنها فريضة الوقت، لا إيمان لمن لا هجرة له. والكلام ده بيتقال لصحابة، يعني الصحابي بيتقال له أنت هتبقى مش مؤمن إن لم تهاجر في سبيل الله. وتأتي سورة النساء صريحة في أنه برضو أولها عن صحابة مش مؤمنين فقط، صحابة. فاهميني يا أخوانا؟ فاهميني؟ صحابة. وآخرها بيقول لهم مأواهم جهنم وساءت مصيرا. يقول تعالى، أصله حصل إيه؟ إن كان في ناس من صحابة الرسول عليه الصلاة والسلام آمنوا أسلموا، وبعدين في مكة ما حبوش يهاجروا، ما قدروش يهاجروا، قالوا مش هنهاجر بقى، احنا أمورنا ماشية كده ودينا مخبيين والأمور ماشية وخلاص. حتى جاءهم الموت. بيصلوا بيصلوا وبيزكوا وبيصوموا وبيحجوا على حسب ما نزل من الفرائض دي، يعني بيقروا قرآن وبيحبوا النبي عليه الصلاة والسلام، وعارفين انه لا إله إلا الله، وانه الجنة حق، وانه النار حق، وانه يعني اللي ما يعملش كده يخش جهنم، وامورهم ماشية. كل ما في الامر انهم لم يقوموا بفريضة الوقت، انه يركب جمل ويمشي من مكة للمدينة بس. لما جالهم الموت، اسمع سورة النساء بتقول ايه عنهم، لاني قلت لكم ان ممكن واحد مسلم موحد بالله قائم بالصالحات يخش جهنم وبئس المصير، لانه مش قائم بفرضية الاسلام عليه. قال تعالى ان الذين توفاهم الملائكة ظالمي انفسهم،
ظالمي أنفسهم. قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. هو المشكلة بتقع في الدنمارك دي ولا في غزة ولا يمين ولا شمال ولا في بلاد المسلمين، العراق ولا سوريا ولا فلسطين ولا مصر ولا الجزائر ولا ليبيا ولا اليمن ولا في أي بلد من بلاد العالم؟ يعني في مشكلة يتقال عليها أحسن من قول الله تعالى في هذه الآية كنا مستضعفين في الأرض؟ كنا بنصلي، الاستضعاف ما يمنعش الصلاة ولا يمنع الزكاة، وكنا محجبات وكنا وكنا وكنا. أمال إيه؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا لهم هذه ليست حجة. ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ يقول تعالى، وده بقى المهم، ودول صحابة، يقول فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا صنف واحد اللي مش عارفين يتحركوا، اللي هم واحد سنه 90 سنة 100 سنة 95 سنة، طفل صغير، امرأة مش عارفة تتصرف، إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان اللي هم مش عارفين يتصرفوا. ودول ما يعطيهمش عهد، يقول فعسى الله، لأنه لازم يفحص وضعه إذا كان صادق في هذا ولا كانت له حيلة. يعني لو حتى سنه 90 سنة لكن عنده وسيلة يتصرف، كان عليه أن يتصرف. ده لما كانت الهجرة هي فريضة الوقت، مفيش حد يقعد. وأنا ليه بقول لكم الآيات دي موجودة فين؟ أهو أنا قلت لك على آية في آخر سورة الأنفال، وآية في سورة النساء، تلاقيها كده بين الآية 90 و100 مثلا في سورة النساء، وآية في سورة التوبة إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما، عشان ترجع للمصحف وتكتشف إن إحنا فاهمين الدين غلط. ولذلك عندما يكون الجهاد في سبيل الله مثلا هو الفريضة وواحد سابه، انتوا عندكم قصص مشهورة جدا زي قصة الثلاثة الذين خلفوا. الثلاثة الذين خلفوا دول يا جماعة صحابة، مش ناس مش جايين من القرن الحالي ولا اللي قبله، دول صحابة. مش بس صحابة، دول كانوا قد جاهدوا مع النبي عليه الصلاة والسلام المشاهد كلها، سافروا معه وقاتلوا في كل الغزوات، وجم في غزوة واحدة فقط قرروا ما يتحركوش المرة دي، بس المرة دي. فكانت النتيجة أن الإسلام أمر بأن يقاطعوا، محدش يتكلم معاهم، محدش يشوفهم، محدش يقابلهم، محدش يقول لهم سلام عليكم، محدش يقول لهم وعليكم السلام، محدش يبيع لهم، محدش يشتري منهم. زوجاتهم أرسل الإسلام لهم، قال لها اطلعي من البيت، اطلعي سيبي الراجل ده فقد ترك الإسلام، اطلعي بره. وراحت بيت أهلها وتركت زوجها وحده في البيت ملقا لأنه ترك الإسلام، وهي مرة واحدة. مش واحد حياته كلها سايب الإسلام، يخبط يضرب يقلب ومتصور أنه يدخل الجنة لمجرد أنه دفع قرشين وبعد كذا. إيه ده يا جماعة؟ ما قال أحد بهذا إلا في هذه العصور النكدة المتخلفة اللي عايزين نخدر، ندي المسلمين مخدرات، نقول له خد الحتة دي اشرب بقى عليها شوية مية برافو عليك. فنشأت أجيال لا تقوم بمهمة الإسلام ولا تقوم بواجبه ولا ينجو الناس بهذا أبدا أبدا، لأنه ترك الجهاد مرة واحدة. الثلاثة الذين خلفوا وهو طول عمره ماشي بهذه الصورة. ولذا ما يعني كذلك. والله أتذكر واقعة في منتهى الجمال، ولعلي قلتها كثيرا لإخواني في المساجد، عندما قلت لهم إنه في واحد الرسول عليه الصلاة والسلام اختار كده 30-40 واحد، قال لهم اطلعوا انتوا هتعملوا الغزوة الفلانية، السرية، دفاع عن الإسلام، لأنه مواجهة العدوان على الإسلام. فجاء قائد المجموعة قال لهم إن شاء الله احنا هنصلي الفجر بكرة يوم الجمعة، هنصلي الفجر ونطلع بره نقعد في النبات في خارج المدينة ثم ننطلق. فجاء واحد من المسلمين دماغه كده فكر، قال الله، وأنا أمشي دلوقتي وأروح أقعد يوم لغاية بكرة وبعدين نسافر؟ طب ما أنا أصلي الفجر وبعدين أغتسل وأنزل صلاة الجمعة، ألبس جلابية بيضة وطاقية بيضة كده
واروح اتعطر واتطيب وانزل المسجد اصلي الجمعة خلف الرسول عليه الصلاة والسلام واسمع خطبة المصطفى صلى الله عليه وسلم وتكتحل عيني برؤيته واصلي وراءه، وبعدين اقول له ادعي لي واطلع وراهم هلحقهم وابات معهم ونمشي، وابقى انا كسبت ان هطلع الجهاد وفي نفس الوقت صليت خلف الرسول عليه الصلاة والسلام. عمل كده بعد الصلاة بقى يسلم على الرسول عليه الصلاة والسلام، قال له الله انت مش كنت مع الناس اللي طالعة؟ ما خلفك عن اصحابك؟ قال له لا، ما انا ان شاء الله الحقهم وكله تمام. يعني هو لم يترك الجهاد، هو بس استنى شوية 3-4 ساعات دول. فقال له إنك لو أنفقت مثل جبل أحد ذهبا، لو أنفقت ذهب مثل جبل أحد ما أدركت غدوتهم في سبيل الله، إنهم خرجوا قبلك. ده ما تركش الجهاد بس اتأخر. ومين قال لكم إن مجرد التأخر مش جريمة كبيرة؟ يقول تعالى وإن منكم لمن ليبطئن. ده البطء في حد ذاته وعدم المسارعة وعدم الاستجابة. بس القضية النهاردة يا إخوة، القضية النهاردة إن المسلمين ما قدامهمش إمكانية جهاد، وأنا هوصل لكده. أنا فقط أضرب لكم المثل، أضرب لكم المثل برجل كان من كبار العباد. لما تفتحوا الكتب كده تحب تقرأ عن الزهد والرخاء، أنا مش هقول لكم اسمه إنه اسمه مشهور ومش عايز أنا أفسد على الناس يعني أنهم ينتفعون بسيرته. فهذا الرجل كان يعبد الله عز وجل ويبكي ويقرأ القرآن ويذكر الله ذكرا كثيرا، وكان والناس يقولوا له ادعي لنا ربنا ينصرنا يا عم الشيخ، يقول لي يا رب ينصركم يا أولاد. فجاء القائد الفقيه أرسل إليه رسالة، قال له أنت قاعد في المسجد بتعتكف وتصلي وماشي على السنة والطاعة وآخر جمال، يا عابد الحرمين، يعني يا من تعبد الله في الحرمين عبادة صادقة وصحيحة، لو أبصرتنا لعلمت أنك بالعبادة تلعب. من كان يخضب خده بدموعه فنحورنا بدمائنا تتخضب. تبكي دموع لكن هؤلاء يبذلون الدم. ادي فقه المسلمين في شيء اسمه فريضة الوقت. ما هو الشيء الذي هو فريضة الوقت في هذه اللحظة؟ ولذلك ولكي أختم هذا، إنه الآية وتقرؤونها في خواتيم سورة الصف، في خواتيم سورة الصف يقول تعالى يا أيها الذين آمنوا. نعم يا رب لبيك. هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ نعم إيه؟ يا أيها الذين آمنوا، وبعدين محتاجين تجارة تنجيهم من عذاب أليم. هو مش الإيمان خلاص؟ لا، مين قال كده؟ ده كلام احنا النهاردة بنقوله زيفا وزورا وعدوانا على فهم دين الله. يقول تعالى يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ طب بسرعة بقى، ده احنا كنا فاهمين غير كده، قل لنا ما هي هذه التجارة؟ قال تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون. طب مش هجاهد أنا؟ طب ماشي، يبقى مش هتنجو من عذاب أليم. واقرأوا كل التفاسير في سورة الصف. كان حقي جبت لكم أرقام الآيات، بس سورة الصف قصيرة على كل حال. هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ قلناها دي. دلوقتي هنا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم في سورة الصف. كلام واضح، كلام واضح. ولذلك يعني أرجو أن يكون هذا الأمر واضحا، أن فريضة الوقت اللي يروح بقى يسيبها ويصوم ويصلي ويقرأ، كلام مهم جدا. تصوم وتصلي وتقرأ قرآن وتحجب وتكون من الصالحين وتصلي قيام ليل وتدعو الله وتتصدق. ما ينفعش واحد يجاهد حتى بدون الكلام ده.
لا يستطيع. ولكني أقول إن فريضة الوقت أن تقوم بما فرضه الله من نصرة المسلمين، مش إنك تنزوي في زاوية وفي معتكف ولا تفعل شيئا لدين الله وتظن أنك من أهل الجنة. لذلك كما قلت دائما لا يليق إطلاقا أن نزيف للناس مفاهيمهم ولا دينهم. يا إخوة أنا عايز أكرر، اوعى حد بعد هذا اللقاء يخرج يقول أنا قلت لا الكلام التاني ده مش مهم. لا بالعكس، ده الأساس. يعني من لم يحسن الصلاة والضراعة والصيام والزكاة، ومن لم تحسن الحجاب، ومن لم يحسن الإيمان والتعرف على الله، ومن لم يحيي سنة النبي صلى الله عليه وسلم، ومن لم يطعه، هذا هو الأساس الذي ينطلق منه العمل، لكنه ليس كل العمل. والعمل الذي أطالبكم به اللي يعمله من غير هذا الأساس بيعمل عمل على غير أساس، عمله هيفسد، مش هينفع، عمله لن يصلح. لابد أن يبنيه على أساس من الإيمان والالتزام والطاعة. إنما الذي أذكره إنه ده مجرد أساس، وأن عليك بعده أن تفعل فعلا عملا في سبيل الله عز وجل. وده الفرق في التفكير، إن أنا بقول اعملوا ده وغيري يقول اعملوا ده، ولكني أقول اعملوه واجعلوه أساسا ومنطلقا كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل. طيب نعمل ايه بقى؟ خلاص احنا فهمنا يا مولانا ان لازم في حاجة اسمها فريضة الوقت، ولازم عمل في سبيل الله، ولازم حركة، ولازم نعمل ايه بقى؟ قول لنا نعمل ايه، لان ما تسيبناش واحنا مش عارفين هنعمل ايه. كويس. اولا اعملوا الحاجات اللي في ايديكم دي، اعملوها. هي مش هي صلب العمل، لكن اللي في ايده حاجة يعملها. اللي يقدر يبعت إغاثة ونصرة لمسلم في مكان يبعت، اللي يعرف يقاطع بضائع اليهود والأمريكان والدنماركيين يقاطع، بالعكس ده عمل عظيم. اللي يقدر يرسل دواء ويستقبل جرحى يفعل. اللي يقدر يعني كل من يستطيع اللي يقدر يضغط على من بيده مقاليد أمور حتى يجندها في سبيل الله يفعل. اللي يقدر يتظاهر نصرة مش عارف ليه يعمل. اللي من بيده شيء يفعل. ولكن عليه أن يعلم أنه وهو يغيث المستضعفين وينصر النبي عليه الصلاة والسلام بهذه الأمور، إن دي مش صلب القضية، ده اللي في إيده دلوقتي. يعني هذا هو ما في يده. إنما وهو بيعمل هذا الكلام يبقى فاهم النبي عليه الصلاة والسلام بيفكر إزاي، وبيهدي إزاي، وسنته إزاي، وبيرشد إزاي. إزاي بقى؟ هقول لك. أيها الإخوة، الرسول عليه الصلاة والسلام طالما رأى أمام عينيه استضعافا بالغا، استضعاف شديد، مسلمين بيعذبوا، اللي في إيده عمله اللي هي القضية العاجلة، ولكنه استمر في العمل المتواصل. يعني مثلا جاله خباب بن الأرت. خباب بن الأرت جاي يجرجر جسمه على الأرض، مش قادر يمشي على رجليه، لأنهم كانوا بيحطوه على الفحم المولع، على الجمر المتقد، حتى إن الجمر المتقد ما كان يطفئه إلا الودك، الشحم يسيل من ظهر خباب بن الأرت فيتش كأنه يعني مية نازلة على الجمر، يسمعون صوته وهو ينطفئ بالودك الذي ينزل من ظهر خباب بن الأرت. الرسول عليه الصلاة والسلام رأى بلال والصخرة العظيمة على صدره. الرسول عليه الصلاة والسلام رأى آل ياسر وقال صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة. الرسول عليه الصلاة والسلام شاف صهيب وفلوسه كلها بتتاخد منه، بيسلب، هات كل اللي معاك من فلوس، مش انت بتقول لا إيمان لمن لا هجرة له، مصمم تهاجر، هات الفلوس كلها عشان نسيبك تمشي. رأى كل هذا. فلما رأى هذا كله، بل رأى نفسه صلى الله عليه وسلم، ورأى أبا بكر يضرب بالنعال عند الكعبة حتى أغشي عليه. بعد كل هذا ماذا فعل؟ زي ما قلت لكم،
لم يمنعه عاجل عن آجل ولا آجل عن عاجل، اللي في إيده عمله. يعني مثلا والله هاجروا الحبشة، خلاهم يهاجروا الحبشة. عندكم فلوس تعتقوا العبيد، اشتري بلال واعتقه تقوم تطلعه من الأسر ومن العذاب. كويس. عندك فلوس، عندك واحد يجيرك، واحد يقول خلاص فلان ده في حمايتي فلا تتعرضوا له، مفيش مانع. لكن انا مش هضيع وقت. هو النبي عليه الصلاة والسلام لن يضيع وقتا في انه يبقى حياته كلها انه قاعد يشوف وسائل حماية وجمعيات حماية ومؤسسات حماية وظروف حماية، وإنما اللي في يدك ببساطة. إنما ده لا يصرفه عن أن يقيم قوة الأمة الإسلامية. لا صرفه هذا عن ذاك ولا ذاك عن هذا. وإنما العاجل ده بيعمله لأنه في إيده بسرعة من غير ما يشغله. إنما لا يستطيع، لا يفعل ذلك ويترك القضية الأساسية. سألت نفسي إيه اللي بيمنعني من التغيير؟ قالوا لي عدم وجود قوة أمة قادرة. فقلت لك العمل هو الدعوة. والدعوة مش إيه، خلي بالكم، أنا لا أقصد وحاشا لله أن أقصد إن الدعوة هي تحويل الناس إلى الالتزام الفردي. لو عملت كده فقد خنت الله ورسوله. صدقوني يا إخوة، هذه ليست الدعوة. الدعوة هي نقل الأمة من مرحلة إلى مرحلة، وفي وسط ده المسلم الفرد ينتقل إلى الإيمان. إنما الدعوة هي حركة أمة الإسلام. الرسول عليه الصلاة والسلام لو فضل قاعد جنب أهل قريش يقول لها يا ستي تحجبي، يا عم صلي، إنما هو يتكلم حتى إذا استكمل عددا يصلح لمرحلة قطعها. يصلح لمرحلة قطعها. خرج الأول دخل في دار الأرقم يعلم المسلمين، خرج بالمسلمين إلى الكعبة في صفين، صف على رئاسته أو على أوله عمر بن الخطاب، وصف على رئاسته الحمزة بن عبد المطلب أسد الله وأسد رسوله، وخرجوا في الشارع يصلوا في الكعبة. بعدين مرحلة استكمل عدة راح منتقل إلى الهجرة، أقام دولة، استكمل عدة، انتقل للجهاد. وهو ماشي بالأمة الإسلامية من مرحلة لمرحلة. المسلمين بقى يتعلموا لنفسهم وفي أفرادهم يلتزموا الالتزام الفردي، يبطل خمر، يصوم رمضان، يعني مسألة. إنما يبقى المسلم أقعد أنا جنب الالتزام الفردي وتقول لي دي اسمها دعوة؟ عمرها ما كانت دعوة إلا لما زيفت مفاهيم الإسلام وزورت على الناس. عشان كده أنا بقول لحضراتكم أنا عايز أنجو أمام الله، فخايف أزور لكم مفاهيم فأحاول الإيضاح. ولذلك نحن كما أقول لا نطالب المسلمين لا حكومات ولا أفراد بما لا يملكون أبدا. ما بنقولوش أنا بيجي ابنك الصغير عنده صغير كده، يا حبيبي تحب تطلع إيه؟ يقول لك عايز أطلع دكتور طبيب. فتقول له طب خش ذاكر الجغرافيا بتاعت سنة تانية ابتدائي ولا 5 ابتدائي. إيه علاقة الجغرافيا بطبيب؟ ها يا حبيبي تحب تطلع إيه؟ يقول لك طيار. ما بقولوش طب اطلع على الطيارة، بقول له طب خش خلص واجب الحساب اللي عندك، لأنه لازم ياخد الابتدائية وبعدين الإعدادية وبعدين الثانوية وبعدين الجامعة وبعدين يتدرب وبعدين يبقى طيار أو طبيب أو زراعي أو محامي أو صحفي أو مهندس أو أي مكان. فنكون إن أنا أريد في النهاية أن أصل إلى أمة قادرة. ما أقدرش أجي على الناس المسلمين النهاردة وأقول لهم أنتم عاجزون، اقعدوا عيطوا على نفسكم ابكوا. وإنما أقول أنتم عاجزون، ابتدوا من نقطة الصفر اللي في إيدك الآن. تحرك رقاد الأمة. بإيه؟ بإنك تدعو إلى الله، مش الدعوة العادية، دعوة فرد لعمل الفردي بس. أن تفهم المسلمين أن عليهم دورا لدينهم، وأنهم لا ينجون من العذاب إلا لو قاموا بدورهم على دينهم. وأنا قرأت لحضراتكم الآية اللي بتقول يا مسلمين إلا تنفروا يعذبكم، إذا لم تتحركوا لدين الله ستعذبون. يا أيها الذين آمنوا ما لكم، إيه حكايتكم إذا قيل لكم تحركوا، إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله إذ ثاقلتم إلى الأرض كسالى. إيه الحكاية؟ راضين بالدنيا وسايبين الآخرة؟ أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة؟ مش كلام ده.
فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. اسمعوا، إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. وهم مسلمين، وقلنا الكلام ده في الحلقة الماضية. الكلام ده ما ينفعش أنا أقوله لحضرتك وإنت تشيله عندك، إنما عليك أن تفهمه. وكما قلت لكم، لو أنا جبت لك 10 قطع كده جنب بعضها، سودة من ناحية وبيضة من ناحية، وحطيت لك الأسود كله وأصبحت الصفحة سوداء، لما تيجي تقلب القرش الأول والقرش الثاني والقرش الثالث كل تقلبها تظهر الصفحة بيضاء بعد أن كانت مسودة. نفس الكلام المسلمون اليوم محتاج احنا موضوع ان احنا نعمل انقلاب في مفاهيمهم، ان نغير الحلقة السوداء الى بيضاء. نفهمهم انك علشان تكون مسلم ما ينفعش تبقى شاب حليو ولطيف ظريف تصلي وبس كده وراجل لطيف وخلاص. عليك ان تصبح جنديا لفكرة الاسلام. ولذلك العمل الاسلامي الوحيد الصحيح الان، العمل انك تغير جدولك اليومي. هو ده العمل الوحيد صح. ان جدول حضرتك يا ايها الاخ البسيط جدا والست البسيطة والشاب البسيط والراجل العجوز اللي سنه 70-80 سنة معتبر الدنيا خلصت، العمل الاسلامي الوحيد الصحيح ان برنامجك اليومي يتغير، وتبتدي تنبه المسلمين تفهمهم انه عليهم دور. طب انا بتطلع مشاكل بقى، وخليني اكون صريح وواضح معاكم تماما لان مش هرجع للموضوع ده قريب، فلازم يكون واضح. تطلع مشاكل، واحد يقول طب انا ما اعرفش اقنع المسلمين بده ازاي. حلو جدا، يبقى اذا انت عندما اردت ان تقوم بالدور وجدت نفسك عاجزا عنه خطوة لورا انك مش عارف ازاي، يبقى عليك ان تتعلم. يبقى بقعد يوم السبت في البيت اذاكر هقول ايه للمسلمين واحفظه، وانزل يوم الحد اكلمهم، ويوم الاثنين ارجع البيت اقرا تاني، ويوم الثلاثة اكلمهم، ويوم الاربع اقعد مع مجموعة من الناس نقول لهم تعالوا نتدارس كيف ننبه المسلمين الى قضيتهم، فيقولوا نقول كذا والشيخ فلان كان قال استعملوا الطريقة الفلانية في الدعوة، يتدارسون، وارجع اذاكر واقول. دي المهمة الدائمة ايها الاخوة، هذا هو العمل الوحيد الصحيح، هو دي فريضة الوقت. اني احول المسلمين من ناس مركونين على الرف ويفهمون الاسلام على غير حقيقته ولا يمارسونه كما اراد الله للاسلام ان يمارس، مش بطريقتنا مش بتفكيرنا، مش زي ما قالوا لنا، علشان هو اعداء الاسلام حبوا يرموا للناس اسلام غير صحيح عشان يتكعبلوا فيه، يقولوا عيشوا في الحاجات دي، يقوموا يتركوا الإسلام الحقيقي. فأنا محتاج أفهم المسلمين حقيقة الإسلام. طب واحد بقى قال لي يا مولانا أنت بتتكلم عن إيه يا عم الحاج؟ ده أنا راجل بياع ليمون قاعد على نصي، ولا ببيع عيش، ولا ببيع حاجة، ولا بشتغل سباك ولا نجار، ولا أعرف أذاكر إيه وأتكلم إيه. وتقول لي طب أنت صحيح قلت لي بلاش كتب، خد شريط تسجيل واسمعه كويس واحفظه وقوله، بس أنا مش قادر. هقول له سيادتك بتشتغل ايه؟ يقول لي كهربائي. اقول له كويس، اشتغل في الاسلام كهربائي. كهربائي بيعمل ايه؟ التلفزيون اللي حضرتك بتتفرج عليه دلوقتي ده اللي ركبه لك واحد ما يقدرش يعمل محطة بث تلفزيوني، وما يقدرش ايضا يعمل محطة توليد كهرباء، ولكنه كهربائي بسيط جاء بسلك كهرباء جاي من محطة توليد الكهرباء ووصله بجهاز تلفزيوني قادر على التقاط البث، وحط السلكين على بعض فوصل تيار كهربي بين الكهرباء وبين محطة التلفزيون ووصلني الإرسال. اعمل كده، اعمل قاعدة في بيتك وهات من يستطيع أن يشرح للمسلمين قضيتهم، وابتدي يشرح لهم القضية على حقيقتها وانت ساكت، ولكنك وصلت. هذا بذاك. هو عمل ايه الأرقم ابن أبي؟ هو مين الأرقم ده أصلا؟ الأرقم ده شاب في العشرينات عريس جديد اتجوز. الأرقم ده ما كانش عن فضيلة الأستاذ الشيخ الدكتور الأرقم ابن أبي الأرقم الأستاذ بكلية أصول الدين. ده كان ولد كده اتجوز عريس جديد لطيف ظريف لسه صغير، وعروسته صغيرة في أقل من 20 سنة لسه في 18 ولا 16 سنة. اتجوزوا بس عايشين في منطقة الكفار ما بيتابعوهاش. فتحوا بيتهم
يدخل الرسول ويدخلوا معاه الصحابة صلى الله عليه وسلم يعلمهم الإسلام. البيت ده بسبب الولد اللطيف اللي في العشرينات ده أشرقت الدنيا بهذا البيت. كهربائي بيوصل سلك بسلك، مسألة في منتهى البساطة يا إخوة، افتحوا بس. ولذلك أقول أيها الإخوة، حيث توقفت قدراتكم، مش قدراتكم انتوا، حيث توقفت قدرات الأمة الإسلامية، إن ما عندناش ناس تدافع عن فلسطين، ما عندناش ناس تدافع ضد عن الرسول عليه الصلاة والسلام، فلنصنع من يدافع، نفهمه حقيقة الإسلام. وهو ده العمل الصحيح الوحيد، انك تحول المسلم إلى قائم بمهمته، إلى قائم بوضعه. ولذلك بعض الإخوة الكرام قالوا لي، ولذلك أنا عايز الأول أقول لكم أنت أيها المسلم معذور لعجزك. يعني إذا أنت عاجز معذور أمام الله سبحانه وتعالى، أنت معذور عاجز مش عارف. الرسول عليه الصلاة والسلام ترسم له رسوم كاريكاتيرية ولا تستطيع أن تدفع عنه، أنت معذور شرعا. بس معذور لغاية إيه؟ لغاية إمتى؟ معذور ما دمت قائما بمحاولة إزالة العجز. أنت عاجز خلاص، بس أنت تحاول أن تزيل العجز. الرسول عليه الصلاة والسلام قال واحد بيجر نفسه، خباب بن الأرت بيجر نفسه، قال له ألا ترى ما ينزل بنا يا رسول الله؟ قال له اصبروا، اصبر اصبر ايه؟ هو في حد صابر اكتر من مين اللي صابر؟ اذا ما كانش خباب بن الأرت صابر، مين اللي صابر؟ ده خباب بن الأرت كانوا بيكووا ظهره بالفحم المولع، مين اللي يبقى صابر؟ إنما قال له والله لا يتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخشى إلا الله والذئب على غنمه ولكنكم تستعجلون. فإذا العمل إن باختصار ووضوح إن المسلمين اللي بيباتوا بالليل راضيين عن نفسهم لأنهم راحوا صلوا التراويح في رمضان وقروا قرآن ودفعوا الصدقات وعملوا، لازم يعرفوا إنهم ما يرضوش على نفسهم لأنهم في خطورة. أنا أعلمهم هذا وأقول لهم لا تبرأوا ذمتكم أمام الله عز وجل إلا إذا قمتم بواجب الدين ونصرة الدين والجهاد في سبيل الدين والعمل في سبيل الإسلام. وأنا معذور ما دمت أزيل عجزي. ولذلك لما ألاقي المسلمين مجرد متعاطفين أو شيء من هذا القبيل لابد أن أزول. ولذلك يا إخواني أقول لكم بوضوح إنه يعني إيه الجدول اليومي لحضرتك هو الشيء الوحيد فقط الذي يستهدفه الإسلام، وهو أن تعمل من أنا الحقيقة جايب بعض أوراق معايا، كل ما واحد أكلمه يطلع فكرة، فقلت أكتب ما يطرح علي في هذه اللقاءات. فإذا جاءك الموت وأنت عاجز تأثم إلا إذا كنت قائما بإزالة العجز. ولذلك أنا بتكلم مع حضرتك وأنت تتكلم مع الآخر، تكتب تدرس، والآيات اللي ذكرتها في الأسبوع الماضي تكون عند الناس وتتداولها وهكذا، وتعيش بقى في خيالك وفي حلمك وفي تصورك الحياة الحقيقي، يعني الآمال الإسلام. بصوا يا جماعة، الرسول عليه الصلاة والسلام، ودي نقطة مهمة جدا، لما بعث في مكة قام جاله جبريل اقرأ ما أنا بقارئ، اقرأ ما أنا بقارئ، اقرأ ما أنا بقارئ، اقرأ باسم ربك الذي خلق. عاد النبي عليه الصلاة والسلام يرتجف وقال زملوني دسروني، أنا في حاجة غير قلق. لما راح لورقة بن نوفل، ورقة بن نوفل من أول يوم قال له على فكرة لا تكذبن هيكذبوك، ولا تؤذين هيؤذوك، ولا تخرجن هيطلعوك من مكة، ولا تقاتلن هيقتلوك، ولا تنصرن، في الآخر يأتي النصر. المنهج الإسلامي مش منهج سري، ده منهج واضح. هيحصل ايه بالظبط؟ هيحصل كذا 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 كذا. لذلك لابد أن يعيش الإنسان في حياته أنه متصور ما الذي يجب عليه كمسلم.
والإسلام هيوصل معاه لإيه وإلى أي شيء يبلغ، وهو محتاج يبقى. وأنني لا أستهدف بعملي إني أعدل عن العمل الحقيقي إلى العمل السهل. ما أصله شيء طبيعي، تعالى يا فلان في النهاردة ختمة، فيروح يقول لك يا سلام أنا كنت في حتة من الجنة والله يا أخي. هذه الحياة الحقيقية. لا، الحياة الحقيقية أن تعمل في سبيل الله من أجل أن توجد أمة إسلامية مجاهدة قائمة بالحق ناصرة لدينها، وأنت في هذا تعمل ومش مستعد أن عدوك يستهلكك في غير هذا. هذا هو الذي ينجي.